يا زين قول يا زين قول عن ميلك يا الفيزون. ويلي من البنات اليوم كل ساعة بتيجينا بلون، خرب العقل الشباب لما لبس الفيزون. والبنت بتلبس حجاب وموضتها عجب عجاب، من فوق عامر خالد ومن تحت عامر دياب. يا عالم شو اللي بيصير، فيزون وجنس وقصير، بدي غني واحكي كثير مش متحمل يا بيه. ارحمنا ارحمنا يا فيزون، وخليت العقل مجنون، والشاب بنظرة العيون عم بكل الصبية. لبستي فيزون الخطر وجننتي كل البشر، طبطاني غض النظر بس اللي عيونه معمية. لبست ورحت المجمع فيزونك اشتي وبيلمع، شافك واحد ولع وجبنا له الاطفائية. حجابك صاير بالمرة والمصيبة طلعت الغرة، ولما شعرك نصه برا لو ما لبستي هي صغرتي من حجم الكنزي حتى يحكوا عنك مزي، وانعكسنا كي بتفزي وبتصيبك هزي أرضية. لبس الضيق مع الحجاب غير المصايب ما جاب، طير لعقول الشباب وخرب للختيارية. نزلتي ولبست محزك عالشارع والبارد ملزق، جننت الدنيا بجنزك وعذبت العزابية. ميل وامشي بشارع روقة بعيونك بتشوف العجب، بصمنا لبنت العرب نفكرها باريسية. شو بدنا في باريس وبرلين، احنا عرب ومسلمين، خلي لبسك ضمن الدين والعادات العربية. يا صبايا حيرتونا من عاكسكم بتلومونا، ما انتو يلي بتفهمتونا موضات استفزازية. من شان الله يا بنات وخصوصي بالجامعات، لا تلبسني الفيزونات تفتن علينا شوية. يلي بلبسك جننتينا بالجامعة ودوختينا، طيرت العقل اللي فينا وطنشنا دروس الكلية. مين القوة عين الأزعر صار بزعر انتو يفخر، لو لبس الصبايا مسطر بيضل الزعرنجية. بدنا من الجامعات ما نحمل مساقات، يمنعوا للفيزونات عالبلد الجامعية. يلي بتحكي عقلك واعي، لا هالموضة ما في داعي، هلا واعي مش واعي الله يعين العزابية. لبست الفيزون الأحمر بني أسود أخضر أصفر، لكن له عقلك والجوهر فارق 100%. مكياجتي في ألف لون، فكرك تعجب العيون، وطلعتي مثل الرمزون والإشارة الضوئية. حطيت الكحلي والحمرة مسكارة لميع وبودرة، حتى بطلنا للسمرة نميزها من الشكراوية. هذا اسمه مو تطور، هذا انحلال وتهور، الشعب عنده تذمر من الموضات الحالية. سألناك لا نرتاح مالو لبسك نص راح، قلتي هذا الفداح وانتو بزمن الرجعية. لومي يعلي ربوكي على امك وابوكي، ارخوا الحبل وسابوكي تتصرف بحرية. قبل البنت وقبل الشاب كل العتب على الاب، اللي بيقبل بنته تحبه وابنه صاحب صبيه. والعتب قبل البنات بنحطه على الامهات، وين الخلق والعادات والرقابه الاسريه. طب الجراعات ما والبنت بتطلع لائمه، وبتلبس شو بهمها ما دام الحبل مرخيه. الاب اللي بنته بتلبس للفيزون وما بتنفس،
هالشباب عقوة الشخصية وخربت أخلاق البنات ونسينا أحلى العادات كله من المسلسلات الدراما الأجنبية أمريكي في بغداد اتجبر واغتصب اللبسات مستر واحنا العرب زعلنا أكثر على فاطمة التركية صاروا بعض الصعبة يسقط هم الوحدة تعمل لك وتقضيها على الفيسبوك سهراني للصبحية أكبر نكسي وأكبر نكدي تامر حسني وهيفا وهبي يصيروا قدوة يا شعبي للشاب وللصبية ويا روتانا بنت ليه يا مزيكا ومولديه شو يلي عم بتبديه جارمي أخلاقية صار اللي بتلبس حجاب وبتتستر في الجلباب بيحكوا عنها الشباب فيها عقدة نفسية عالموضة والتسريحة مو جاي اعمل فضيحة الغاية انصح نصيحة بمحبة يا خوية يا صبايا تهدوا كل شي زايد عن حده بالتالي رح يقلب ضده ويعطي نتيجة عكسية بنت الحرة مش بالغرة ولا بالموضة بتصبح حرة لازم من جوا ومن برا تعرف معنى الحرية في زونك يلي لبستي في جوا دارك خليه مش ضروري تعرف فيه كل الضفة الغربية علوي بالدار التنورة وبرا خليكي مستورة لبس الأنثى بيعكس الصورة عن نواياها المخفية الشاب البدو يا بنات يتزوج ست الستات ما بتهمه الفيزونات والموضات الغربية البنت اللي بدها تتجوز للشاب الواعي مو وزوز لازم باخلاقها تتميز وما تفكر بسطحية وانا مو ضد الجمال والاناقه باروع حال لكن هذا الحلال واكبر غزوه فكريه نفكر ان تحضرنا لما غيرنا منظرنا لكن للاسف جوهرنا ع ايام الجاهليه موقع فنجان الفن يا صبايا سامحوني وبتمنى ما تكرهوني انا هيك اسلوبي ولوني بحكي الاشياء الواقعيه يلي بدك تسأل عني ومش عارف مين اللي غني رن اللي بجوالك رني يلا بسرعة يا خيي 05 5 بعدها 4 9 8 7 اسمي قاسم نجار بن